هذا المعدنوس، وقالوا لنا بان راه في شهر 2 ما يمكنلكش تزرعو دابا، راه في شهر 2 وشهر 3 كيخرج، يعني خلي تيفوت شهر 2 وشهر 3. شوف، هو بالنسبة للمعدنوس كيخرج في شهر 2 وشهر 3 وشهر 4، هاد 3 شهور هادي كيدير فيها العود، يعني كيقدر يموت كاع. ولكن ماشي هنا اش من معدنوس اللي غادي يموت لينا دابا في شهر 3 وشهر 2، غيموت لينا المعدنوس ديال العام اللي فات. هو المعدنوس، شوف، هو المعدنوس خاصو يكون فيه، خاصو يدوز العام، المعدنوس كيدوز العام، فهمت؟ زرعتيه في شهر مثلا دابا غتزرعو دابا هذا النص ديال شهر 11، قول الاخر ديال شهر 11 12 واحد غادي يوصل عندك، واحد يلاه غادي يبدا عندك، علاش غيخرج؟ ما يمكنش يلاه غيبدا عندك ويخرج العود، كيلحق عندك شهر 1 وشهر 3، شهر 2 وشهر 3 كيكون مليح، كيبقى غادي شهر 4 وشهر 5 وشهر 6 حتى كيدور العام، حتى شهر 2 ديال العام الجاي. شهر 2 ديال العام الجاي هو فعلا ديك الساعة كيخرج العود، او يقدر يبقى يموتوا لك فيه جدوره، يعني اقلال. غيخرج شهر 2 شهر 3 وشهر 4، تقدر تعاودو الا بغيتي تعاودو، غادي تبقى غير تحش وتلوح، هاد 3 شهور غتحصد وتلوح. ولكن ملي كيعاود ما غاديش يعطيك الجودة اللي عطاك العام اللي فات، يعطيك الجودة ناقصه شوية. لهذا من الاحسن بنادم كل عام يدير غله زوينة جديدة، والله يوفق الجميع ان شاء الله رب العالمين.